دونك نشوفوا هاد المره لاسومبلي ديزاين وكيفاش نخدموه في كاتيا. وكما قلت لكم rien de tel que de réaliser un tutoriel par rapport à l'assemblée design باش نقدروا نفهموه. دونك كنحلوا l'atelier كما قلت لكم عندي deux choix. يا اما je crée les pièces à zéro, ça veut dire créer des pièces une à une هنايا و à chaque fois كل pièce ندخل لها البارت ديزاين و je réalise la conception ديال les pièces. خاص غير كاتيا يبغي يخدم شويه. il ne répond pas encore une fois. شنو نديرو بحال دابا انايا تكريات اون بيس و جو بو نمشي للكور برينسيبال نبدا ندير دي زوبيراسيون دو كونسيبسيون دو تيل مانيير نكريي لا بيس ديالي، يا اما نجي نعيط لدي بيس اللي هما ديجا موجودين. دونك نبداو بهاد لا بروميير بارتي لا بروميير ميثود هي انني نعيط على دي بيس ديجا موجودين. دونك كليكيت على كومبوزون اكزيستون وهنا كيقول لي فين ديرهم. نقول لي بغيت نديرهم في هاد البروداكت 1. Donc une fois je clique sur product 1 كتخرج لي لا فونيتر بحال في وورد بحال في اكسل بحال في n'importe quel logiciel اللي كدير فيه enregistrer ou ouvrir une fenêtre اللي انا عارف فين حط لي بيس ديالي. بون لوجيسيال شويه ثقيل سي با بوركوا. وهنا فوالا دونك حطهم هنا في هذا الدوسيي ماشي اكزرسيس اسامبلاج سي سا. دونك نبداو بلو بروميير اكزرسيس اللي هو لافان. سي ان اكزرسيس اللي هو تيبيك. دونك انا يمكن لي نختارهم اون ا اون وندير اوفغيغ نبقى غادي جاي، ولا جو بو لي سيليكسيوني كاملين في دقه واحده. بون غير لي بارت غير لي كات بارت جي با سيليكسيوني لو كات بروداكت باش ما تحلوش لي جوج المرات وندير لهم اوفغيغ. دونك لور دو لوفيرتور كيجيوني كاملين متداخلين بحال هكا، وهنا كتبدا الخدمه ديالي. دونك une vanne ça consiste à faire quoi بعدا l'assemblage ça consiste à faire quoi بعدا à visualiser les pièces اللي عندي كاملين. donc je vais essayer des manipulations, ça va être l'occasion باش نعرفوا la manipulation suivant des axes x y z ou la rotation x y z ou des plans x y x y. ça dépend, je choisis l'axe par exemple هنايا je vais déplacer suivant z نكليكي عليه بحال هكا و je déplace suivant z و هذا je déplace suivant z. الا كتبت y je vais déplacer suivant y. Donc comme ça. Il a dit Z, enfin il a dit X, c'est l'autre. Il a besoin de pivoter suivant Z, donc je peux pivoter suivant Z. Je peux pivoter suivant Y, ainsi de suite. Alors là, je choisis un axe bien déterminé pour réaliser mes manipulations, là, mes déplacements. Donc je vais déplacer suivant مثلا l'axe اللي نجي نختارو هنا. C'est pas forcément X ou Y ou Z, كنجي كنختارو et je déplace. Donc هادشي غير à titre d'exemple. ولا الا كانوا عندي كاملين متداخلين كاينه واحد لوبيراسيون ساهله هنايا سميتها فيو اكلاتي. جابليك كتاكلاتي ليا كلشي اي جو فاليد. كيقول لي واش نخلي لي بوزيسيون كنقول ليه وي خلي لي بوزيسيون. كوم سا جاريف ا فيزواليزي كاع لي بيس كل وحده بوحديتها. سي بون مفهوم سي سامبل. عندي هاد لي زوطر زوبيراسيون اللي هما لي زوبيراسيون enfin de mise en position. بحال نعطي دي كونترانت ما بين لي بيس دو تيل مانيير انهم يتاسامبلا. بحال لي كونترانت ديال ليسكيس سي لا ميم شوز كاينه في 3 دي. ليسكيس بالنسبه ل 2 دي وهنا بالنسبه ل 3 دي. دونك عندي كوانسيدونس اللي كتصلح لاي حاجه. عندي كونتاكت عندي اون ديستانس عندي لونغل عندي لا فيكساسيون فيكسيتي ريلاتيف عندي كرياسيون مولتيبل. بون مي لي بلوز امبورطون سي هاد السته الاولين هما اللي كيخدموا بهم لا ماجوريتي وكافيين. دونك لا بروميير دي شوز نحط عقلي بحال كان ناسومبلي بيدي بحال لي بياس عندي قدامي وكان اسومبليهم. دونك لوجيكمون باش نبدا بلو باتي الحاجه اللي هازه كلشي نورمالمون نحطها قدامي نفيكسيها ونبدا نمونطي فيها لي بياس. هنا فين هو لو باتي ديالي فين هو لو تروك هو هذا. دونك كنشدو نفيكسي. لا ما نديرش فيكسيتي ريلاتيف باردون. جو réaliser une contrainte fixe
على هاد لا بيس وكيبان لي انها تكريات لي هنا فيكس كور 1 كور 1 فيكس. دونك سي بون. لا كونترانت بقات تبان ما عرفتش ما بانش ما علينا غتبان من بعد. دونك جو فيان دو فيكسي هذا ونبدا نركب فيها لي بيس ديالي. دونك لا بروميير دي شوز هي هادي هي اللي كتدخل الوسط باش كتبقى تدور. سي اون فان بابيون باش تكون اخباركم. دونك ندير اون كوانسيدونس هنا ما بين هاد لاكس وهاد لاكس. وهاد لا كوانسيدونس شنو نسميها الا جيت نسميها ميكانيكمون اون كواكسياليتي. لا اون كواكسياليتي سي سا. دونك جو في ميز اجور كتجي كتلصق لي هنا. داكوغ هنا صايبت بحال تقول اون كواكسياليتي. شنو مازال خاص هذا يكون اون كونتاكت مع هذا. دونك غنجي نكري ان كونتاكت ديال هذا مع هذا عاوتاني ميزاجور. فوالا بغيت نتاكد من لاسومبلاج ديالي واش غادي مزيان كنجي كنمانيبوليه ماشي سو كونترانت باسكو باغ اكزومبل هنا الا جيت نديبلاسي سويفون هاد لاكس وديبلاسيت هذا غادي يخرج من بلاصتو. انا ما بغيتش هادشي ندير ميزاجور باش يرجع عاوتاني لبلاصتو و جو في remanipuler en utilisant هاد لا فونكسيون هادي سو كونترانت. ça veut dire il va prendre en considération les contraintes. وهنا الا جيت نديبلاسي عاوتاني سويفون هذا il ne va pas être déplacé. لاحظوا معايا غير كيدور ولكن ما كيطلعش. ça veut dire que دابا راني خدام مزيان. نشوف عاوتاني اون اوتر مانيبيولاسيون هنا سويفون هاد لاكس نشوفو واش يخرج ما كيخرجش. دونك لا كونترانت اللي انا درت الي كوريكت. وعاد كندوز لحاجه اخرى. داكوغ هذا باش غادي عنده ان كوفيركل اللي هو هنايا مزيان. سي لا دوزيام شوز جو بونس اللي خاصها تركب. دونك نجي ندير لها لا ميم شوز كواكسياليتي ما بين هذا و هذا ميزاجور ونجي ندير لها كونتاكت ما بين هذا لا سيرفاس و هاد لا سيرفاس ميزاجور. شنو يبقى ليا يبقى ليا هاد لي بيرساج. il suffit donc créer une contrainte ما بين هنا نحاول نختار هنا ميزاجور هي لصقت. داكوغ كنبقى غادي خدام عاوتاني عندي اون كواكسياليتي بحال كنلعب لي ليغو بحال ما بين هذا وهذا كواكسيال ميزاجور. مشى لي لهاد الجهه دونك جو في مانيبولي ولا ندير واحد الحاجه ندير اون كواكسيال اون كوانسيدونس. هاد المره ماشي بور فيغ لا كواكسياليتي مي بور فيغ لو كونتاكت. نورمالمون هذا قصير وهذا طويل. صافي دير هاد الطويل خاصو يجيني لاصق هنا باش يخلي لي شويه ديال لو جو. دونك اللي غنجي ندير غنجي بغيت هاد لا كوانسيدونس ديال هاد لا سيرفاس اللي غتجي علاش تبوتي على هاد الميبلا. لا هذا ماشي هنا لوجيك. دونك الا درت لها بحال هكا ندير لها اوكي ميزاجور شنو كيطرى ليا كتخرج ليا داخله في لابيس ياك. انا بغيتها بالمقلوب بالعاني صايبط لا كوانسيدونس باسكو لا كوانسيدونس ال موفر واحد الحاجه هنايا في بلوس بلاصه ما نقول ليه ايدونتيك يمكن لي نقول ليه اوبوزي. ولا قلت ليه اوبوزي ميزاجور غادي توبوزا لا سيرفاس تجي من الجهه الاخرى. الحاجه اللي ما كايناش هنايا في كونتاكت ما كايناش ما كيعطيكش لو شو. سي بون داكوغ. نجيو نشوفو هادشي واش كيخدم لنا ولا ما كيخدم لناش قبل ما نلصقو البابيون والمانيفير. دونك ديما كنتاكد من الخدمه ديالي واش خدامه ولا لا. قلنا سي ان ترافاي بون تكون عندنا اون روتاسيون وندور وكتبان ليا انه هو خاصو كونترانت ما كيدورش مع صاحبو. باغ كونطخ بالعكس كيدخل فيه هنا راه عندي اون انترفيرونس. داكوغ ندير اوكي نقول ناقصاني اون كونترانت شنو هي ياك جي اسيي ما صدقش ليسي جي انتربريتي اي جو برون اون ديسيزيون. ضروري خاصني نلقى الحل خاصني نعرف. وهنا باينه سي جوست خاص يكون عندي ان كونتاكت نورمال ما بين هذا وما بين هاد لا سيرفاس ياك ميزاجور كيجي كيلصق ما عنديش انترفيرونس ما عنديش هذا دونك سي بون. ونجي عاوتاني نمانيبولي نشوف الخدمه ديالي واش خدامه ولا ما خداماش سو كونترانت اي جو في تورني. وهنا جو فوا كو انه سا مارش. داكشي اللي بغيت ندير هو اللي كاين.
اون فوا اريفي لا مزيان عاد نشوف لي بيس الاخرين. دونك كنمشي دقه دقه. كوانسيدونس هنا مع هنا، عاوتاني كونتاكت ديال هنا هاد لا سيرفاس مع هاد لا سيرفاس، ميزاجور كيجي كيلصق. بقات ليا هادي عاوتاني جو في كونتاكت ديال هذا مع هاد لا سيرفاس بلوس لي دو كوانسيدونس، ولا ندير غير وحده باش يبان ليا الفرق. ندير اون كوانسيدونس ديال enfin une coaxialité اللي هي كدير كوانسيدونس ديال هاد السيلندر لي بيرساج. En principe كاينين دي فيس، دونك كاينه اون كواكسياليتي و اون كونترانت دو فيكساسيون. غير هو كيجيني داخل هنا حيت هادي عاوتاني خاصها تلصق ليا في لوطخ اللي غنجي نديرها رابيدمون. عندي كوانسي مبغاش تشد، دونك نزومي مزيان باش نلقى منين نشدها. معاياش مع واش يمكن لي نشدو هنا. فوالا عندي شوي ها هو هذا وإلا درت ميزاجور طاقة تجي تلصق سي بون. وهنا نجي نخدم لو ميكانيزم ديالي، نجي نمانيبوليه ونقول ليه دير لي اون روتاسيون ديال هذا، ونقول له يلا دور اي جو فوا كو سا تور. دونك هنا فيرمي اوفير فيرمي اوفير. داكوغ مزيان. درنا لاسومبلاج. علاش كنخدمو هادشي؟ علاش اللوجيسيال نديرو فيه لاسومبلاج؟ باش نعرفو واش الميكانيزم ديالنا خدام ولا ما خدامش. دو ان باش نعرفو واش كاين بياسه اللي يمكن في لا كونسيبسيون يمكن تقيس بياسه اخرى وطرد الميكانيزم كيتبلوكا مشكل. دونك كنديرو هادشي كامل باش نديرو دي فاليداسيون. كنديرو دي فاليداسيون في لا كونسيبسيون قبل ما ندوزو لا فابريكاسيون. دونك هاد لي فاليداسيون باش كيدارو بيان اونطوندو بدي زوبيراسيون اللي بالنسبه لكاتيا ساهلين. غنقلب عليهم هنا حيد هادي فوالا سي سا. عندي لو كالكول دانترفيرونس تري امبورطون، وعندي لي سيكسيون بور كومونيكاسيون ولا بور فيزواليزاسيون. نفيزواليزي شنو كاين فيه عندي المشكل ونقدر نكومونيكي ديك الساعه بار ميل ولا بار ايميل ولا بار واتساب ولا بار سكو فو فولي دي امبريمي دي امبريمي ايكران اي دي زونفوا. دونك نديرو نوتر انترفيرونس ونانتربريتيو لي ريزولتا الشابه. دونك الانترفيرونس عاوتاني بلونطات ليا كاتيا. Pourquoi je sais pas, en principe ça doit pas le faire. Donc on va attendre un peu de temps. En attendant الشباب بالنسبه لي زانترفيرونس، بالنسبه لي زانترفيرونس شنو هما لي زانترفيرونس اللي هما كاتاستروفيك اللي هما خايبين ما زوينينش؟ عندي on va dire عندي 3 types de validation. عندي le contact يقدر يكون مزيان يقدر يكون خايب، ça dépend de la situation. و les interférences اللي هي بياسه داخله في بياسه اللي هي ما زويناش. وعندي لو جو حتى هو يمكن له يحسبو يعرف لو جو. الا عندي شي جو باش كيديتيكتيه نعرف واش صالح ليا ولا ما صالحش ليا. دونك لا جو في ابليكي رابيدمون وكيعطيني بليزيور تيب دو كاع لي تروك اللي هو كيلقاهم. باغ اكزومبل هنا لقى ان كونتاكت ما بين لاكس اللي هو هذا وما بين لو كور ان. وانتم تقولوا لي واش هذا الكونتاكت زوين. ها هو هذا الليموني هذا، هذاك الكونتاكت خاص ان بتي جو ضروري ان جو فونكسيونيل باش يقدر هذا يدير اون روتاسيون وسط هذا. الا كان عندي كونتاكت ديريكت اصلا ما يمكنليش نجيبو عبار، يكون عندي اون ميزور انسيغتان ومنين نجي نركبو يقدر يكون يا اما كبير عليه ديك الساعه ما يبغاش يركب، يا اما صغير عليه بشويه ديك الساعه نبقى مقاتل معاه باش يركب. دونك نورمالمون خاص يكون عندي ان بتي جو. هاد لو كونتاكت هذا واش الي فونكسيونيل او با. هاو ما انت كيعطيني ما بين هاد لا سيرفاس وهاد لا سيرفاس.
واش زوين ولا ما زوينش؟ هذا الكونتاكت مزيان باسكو سي اون سيرفاس ما اون سيرفاس سي ان اكوستاج اكوستاج دونك هذا لاكوستاج هذا الي فونكسيونيل ما يمكنليش اصلا نخلي ان جو باغ غرافيتي راه غادي يهبط سيرفاس مع سيرفاس ماشي مشكل. هنا عاوتاني لو ميم بروبليم، هنا عندي اربع اليزاج علين تقريبا سي با بيان حيت صعيب نجيب هاد لاكود قد هاد لاكود يمكن تكون كبر في لوزيناج الانترفال توليرونس يكون كي هنا باغ اكزومبل عندي ان جو هنا قالوا لي كوم كو عندي ان جو هنا كيبان ليا بون واش فونكسيوني ماشي فونكسيونيل ما سا فا ديبوندر على شنو كاين عاوتاني دوطر بياس باسكو هذا سي جوست ان وكيعطيني لا فالور ديالو ديال 0.5 ها هو فين كاين دونك ا توت فان اوتيل راكم تعرفوا هادشي دو كوا يساجي ولاش كيصلاح ان توكا غير نعرف نخدمو دونك اون فوا نابليكيه اون فوا هذا مزيان دونك هنا جو فاليد ولا جانول جامبريم ولا جو في ressortir ان رابور كيخرج دي رابور يا اما باهي الا كان انستالي فيه يا اما بدي ماكرو اللي كنلقاهم في لي بيرو ديتود دي ماكرو اللي كيتشراو سي بون دونك سينو بغينا نفيزواليزيو بون انا عارف هذا ليكزارسيس هذا فيه واحد لو بتي بياج واش كندير جو je fais retour en arrière et je manipule هكا وندور هادي ونحاول نحطو مسدود et je valide وهنا je vais refaire عاوتاني le calcul ديال l'interférence j'applique وهنا كيعطيني une interférence وفين كيعطيني l'interférence هو كيعطيها ليا بلا فالور ديالها 7 ميكرون ديال هذا داخل هنا الوغ بغيت نشوف هاد الانترفيرونس ندير انولي غنخدم لا سيكسيون دونك هاد لا سيكسيون دونك ديجا فيزواليزيتو نقدر نشوف هنايا الا دخلت شويه هنا كيبان ليا كيعطيني دي سورت اون سورت دو بون دونك راه صغير فيه 7 ميكرون ولكن الا زوميت مزيان كيبان لي ها هو هذا سي لو كلابي ديالي وهذا سي لا سيكسيون ديال هذا الا درت ليه طق كنقطعو على جوج سيكسيون ديناميك وهنا الا زوميت مزيان كيبان لي انه داخل شويه دونك سي دي شوز اللي يمكن ما يطيحوش عليا لور دو لا كونسيبسيون ولكن كان كيعاوني اللوجيسيال باش نديتيكتيو وباش نصحح لي كونسيبسيون ديالي كيفاش كنصحو سي اون تري بون كيستيون الوغ ندير انولي لهذا الشيء نعاود نكبر هذا كيفاش غادي نصحح tout simplement bon انا je vais être rapide ما نتسوقش بزاف نجي لهنا غنحلها ouvrir dans une autre fenêtre bon c'est l'une des méthodes كما العاده كنتسناو كاتيا et je modifie tout simplement je modifie la conception ديالي donc un diamètre donc logiquement c'est من l'esquisse وهاد l'esquisse غنجيو ندير فيه مثلا بلاصه 44.5 ندير 44 enfin بلاصه 45 ندير 44.5 صغار ليا شويه نخرج من l'esquisse ايت ميزاجوره اوتوماتيكمون في البرودوي ديالي جيسبر وي سميتو اوتوماتيكمون يسي كدا وهنا راه مازال لا ميم بوزيسيون نعاودو نديرو الانترفيرونس جيسبر تكون 0.5 كافيه وهنا حيد ليا الانترفيرونس ما بقاتش وإلا عاوتاني شي ما طلعتش عندي غير لي كونتاكت ديال قبيله ندير انولي نجي لا سيكسيون عاوتاني اي جو ريفي لا ميم سيكسيون باش يبان ليا الخدمه ديالي واش بون نقطعو على جوج ونشوف انه هنايا ولا عندي واخا هو il n'est pas fonctionnel هاد لو جو راه نورمالمون سي اون فان ياك اون فان خاصها تكون ايطونش هاي مي بون فهمنا دو كوا يساجي c'est pas un travail fonctionnel c'est un travail purement éducatif c'est une formation باش نعرفوا كاتيا كيفاش كيخدموا علاش لي لوجيسيال اون جينيرال مفهوم الشباب دونك جيسبر يكون هادشي فاتكم